بسم الله الرحمن الرحيم. ولادي وحبايبي طلبة بريب 2، تعالوا مع بعض النهارده نحل week 11 على distance between 2 points. ركز معايا بقى. question number 1 choose a correct answer. أول سؤال بيقول لي لو أنا عندي point A بنيجاتيف 4 و1 and point B 4 و7 then the length of AB equal كام يونت؟ مبدئيا كده تعالوا نفتكر مع بعض قانون الديستانس بتاعي. هعمل سكوير روتس، تمام، هعمل difference وباور 2 بلس difference وباور 2، تمام كده. هعمل x2 minus x1 y2 minus y1. تعال نحدد مع بعض مين ال x1 ومين ال x2. ادي x1 y1 x2 y2، واتفقنا مع بعض لو شقلبنا القانون عادي جدا مفيش اي مشكله. يعني لو قلت x1 minus x2 صح جدا مفيش اي مشكله خالص. فانا هقول الديستانس بتاعي اهو، هعمل سكوير روت بلس سكوير روت باور 2 باور 2. طيب مين الاكس 2؟ 4، هقول 4 ماينس نيجاتيف 4 او اكتب نيجاتيف 4. طبعا احنا عارفين ان نيجاتيف ماينس تتحول لبوزيتيف مش كده؟ بس انتوا بتحبوا ايه اكتبها بالتفصيل يعني. طيب y2 اللي هي 7 ماينس كام؟ ال1 بتاعتي، تمام كده ايكوالز. تعالوا على الآلة نحسبها مع بعض. لو سمحت اكتب اللي انت كتبته دلوقتي حالا بالظبط. هعمل سكوير روت، اعمل كده 4 ماينس براكت نيجاتيف 4، اقفل براكت وفي براكت تاني باور 2 بلس افتح براكت 7 ماينس 1 اقفل براكت باور 2. هيطلع النيجاتيف معايا، بصوا معايا يا ولاد، تطلع معايا كام؟ 10. لو سمحت لو الآلة عملت معاك أي ايرور عيد المسألة من أول وجديد عادي جدا مفيش أي مشكلة خالص. يبقى الناتج بتاعي طلع كام يونت؟ 10 يونت، تمام كده. طيب أنا عايزة الديستانس ما بين البوينت دي بوينت A اللي هي نيجاتيف 7 و24 والأوريجين بوينت. الأوريجين بوينت يا ولاد اللي هي كانت 0 0. اتفقنا مع بعض لما يكون عندي أوريجين بوينت هنسكبها خالص ولا كأنها موجودة ولا كأنها موجودة. طب هستخدم أنهي قانون يا ميس؟ لا هو كل الحكايه ان x2 مش هستخدمها y2 مش هستخدمها، يبقى انا هعمل ايه؟ x باور 2 بلس الواي باور 2 وهسكب الاوريجين بوينت نهائي، تمام كده. طيب تعالى معايا على الآلة، هعمل سكوير روت، ادي براكت نيجاتيف 7. بصوا انا هركز كويس قوي ان اكتب كل حاجه انا بعملها بلس، طبعا الباور 2 بتشيل النيجاتيف ها، بس انا ايه هكتب كل حاجه موجوده عندي 24 ادي براكت باور 2. الناتج هيطلع لي كام؟ 25 اللي هو الاجابه بي. يا رب بس المكان يسعف شويه ان الواحد يشتغل. بصوا بقى معايا الاسئله المقاليه حاول نزنها بقى ايه هنا. بصوا معايا question نمبر 1 بيقول لي عايز السيركمفرنس للسيركل اللي السنتر بتاعتها بام. تعالى كده نتخيل الشكل، انا عندي سيركل والسنتر بتاعتها بام البوينت بتاعتها 11 و 18 and عندي point passing through ال A 3 و negative 6. حط ال A في أي مكان أهو، أنا هحطها على السيركل كده، أدي البوينت A بتاعتي. طيب أنا علشان أجيب السيركمفرنس قانونه إيه يا شباب؟ 2 باي R. طب عشان أجيب السيركمفرنس لازم يكون عندي ال R. طب أنا أجيب ال R منين؟ طب ما هو مديلك السنتر ومديلك البوينت ايه، لو وصلتهم ببعض كده بذمتك مش ده ار؟ طيب مش انا مديالك البوينت ام عباره عن كام وكام ومديالك البوينت ايه كام وكام، تقدر تجيب الديستانس بتوين ذم صح؟ يعني انا اقدر اجيب الديستانس ما بين الام والاي، تمام كده يا شباب. طيب يبقى اول حاجه هجيبها ايه؟ الراديوس بتاعتي. خلاص فانا هقول له كده ادي قانون الديستانس بتاعي. هو انا لازم اكتب القانون؟ انا تعبت من كتر ما بكتبه. لا لازم تكتبه.
x2 minus x1 باور 2 بلس y2 minus y1 باور 2. ادي قانون الديستانس. طيب انا هجيب الام اي اللي هي عباره عن الراديوس. اوكي، فهعمل ادي سكوير روت. طيب x2 اعتبر بقى اي حاجه، يعني انا دلوقتي انا هعتبر ان دي x1 ودي y1 ودي x2 y2. تمام. طيب يبقى انا هعمل ايه بقى؟ هعمل 3 minus 11 باور 2 بلس هعمل نيجاتيف 6 minus 18 باور 2 وابتدي اشتغل ده على الآلة بتاعتي اشوف الراديوس هتطلع بكام. فانا دلوقتي لما انا جيت عملتها على الآلة بتاعتي طلع الناتج كام يا ولاد؟ 8 روت 10. فانا هكتب 8 روت 10 لينس يونت. طبعا دوت كده سنتيمتر، ده كده الراديوس. تمام، او اللينس يونت بتاعتي. خلاص كده تمام كده. انا كده جبت الراديوس. تعالى نجيب السيركمفرنس بيساوي 2 باي ار. هو الراجل ما ادانيش الباي فانا مش هدخلها في حساباتي، فانا هقول 2 ملتبلاي 8 روت 10 equal 16 روت 10 باي. تمام كده لينس يونت. كده انا جبت له السيركمفرنس اللي هو عايزها. سؤال مهم جدا جدا جدا. تعالى معايا في question number 2. الراجل بيقول لي ان انا عندي الام intersection point of the median of triangle ABC. طيب اولا انا عندي البي دي رايت انجل نازل منها ميديان بي دي، والام دي intersection point يعني قسمه البي دي بتاعي لجزئين قد بعض بالظبط. تمام. قال لي find الاي سي. الراجل عايز الاي سي بكام؟ عايز الجزء ده. خدنا قاعده قبل كده بتقول ان لما يكون عندي ميديان نازل من رايت انجل، طبعا الاي سي دي بالنسبه لي هايبوتنس، صح؟ الاي سي دي بالنسبه لي في وش الرايت انجل. تمام كده. فانا لما يكون عندي في ميديان نازل على الهايبوتنس في تراينجل رايت انجل اللي هو بيساوي بي، خلاص كده يبقى البي دي هيساوي هاف الاي سي، يعني طوله هيساوي هاف الاي سي، يعني البي دي كده بتساوي هاف الاي سي. ليه؟ علشان ده ميديان وهو بيساوي هاف الهايبوتنس. تمام كده. طيب ادي question number 2. انا عايزه اعرف دلوقتي لما اجي اشتغل البروف بتاعي واجيب الاي سي اجيبه ازاي. طبعا هو مديني البوينت دي ومديني البوينت بي، وليكن دي اكس 1 واي 1 ودي اكس 2 ودي واي ايه واي 2. خلاص. هل تقدر تجيب لي الديستانس ما بين البي والدي؟ طبعا هقدر اجيبها بقانون الديستانس، مش كده؟ تمام. فانا هقول له طبعا في حاجات لازم نكتبها من الجيفن بتاعنا. يعني انا هقول since ان الام is the intersection point of الميديان of triangle A B C. انا بقول له ان الام دي intersection في الميديان اللي موجوده عندي. يعني انا دلوقتي therefore البي دي دوت اسمه ايه؟ اسمه ميديان. حلو قوي ان هو اسمه ميديان. تمام كده. تمام. يعني اذا البي دي بيساوي هاف الاي سي. تمام. تعالى بقى نجيب مع بعض البي دي طوله كام. خلي بالك الرسمه الاولانيه بتاعت السيركل، السؤال التاني بتاع التراينجل ده، السؤال التالت بتاع التراينجل ده. خلاص. طيب تعالى نجيب مع بعض البي دي. تعالى معايا. فين الاكس 2؟ يعني انا هعمل كده 5 ماينس نيجاتيف 7 واقفل براكت باور 2 بلس نيجاتيف 7 لازم اعمل براكت تاني ماينس ادي نيجاتيف 7 ماينس ال 9 باور 2 على الآلة بتاعتي هتطلع
ركز معايا. فانا هعمل كده ادي سكوير روت، هعمل براكت 5 ماينس، اعمل براكت تاني نيجاتيف 7، اقفل البراكت واعمل براكت تاني باور 2. خلاص كده بلس، هعمل 2 براكت، واحد براكت كبير والتاني يخص النيجاتيف 7. نيجاتيف 7 اقفل البراكت ماينس ال 9، اقفل البراكت بتاعي باور 2. تمام. هقول الايكوالز بتاعي طلع كام يا شباب؟ طلع 20. فانا هكتب 20 لينز يونت، ده البي دي. طيب اجيب ازاي الاي سي؟ ما هي البي دي نص الاي سي، يبقى الاي سي بتساوي 20 تايمز 2 ايكوال كام؟ 40 لينز يونت. يبقى اذا الاي سي بتساوي كام؟ ب 40. طيب تعالى بقى، شايف التراينجل ده؟ اجابته اهو هنا، اهو موجوده هنا. ادي كده نمبر 3. بيقول لي in the opposite figure find، هات لي الاي اف. الراجل عايز الاي اف بكام؟ والله حضرتك اخدت قاعده بتقول لك ميد بوينت وميد بوينت يبقى ده باراليل لده، يبقى السايد ده هاف البي سي، يبقى الاي اف هاف البي سي. طيب يبقى ده نص البي سي. تعرف تجيب لي بقى البي سي عشان اجيب الهاف بتاعه يبقى الاي اف؟ اعرف، اصله مديني البوينت بي ومديني البوينت سي. تمام كده. ركز بقى معايا ازاي اكتب البروف بتاعي. انا بدات بقول لك ايه؟ ميد بوينت ميد بوينت باراليل، وكنا بنقول ان السايد ده هاف الثيرد سايد. طيب تعالى كمل بقى معايا. يبقى انا هقول له since ان الاي والاف ميد بوينت، الاتنين دول ميد بوينت. تمام كده. طبعا هو المفروض اجيب الاي لوحدها والاف لوحدها. تعالى نمسحها يا عم ونكتب كل حاجه لوحدها عشان برضو ايه يبقى انت كاتب البروف تمام. طيب هتقول since ان الاي ميد بوينت اوف اي بي، مش عايزه تتكتب عشان ايه السطر خلص. وسنس ان الاف ميد بوينت اوف، هي في نص مين؟ الاي سي، يبقى therefore الاي اف باراليل للبي سي، والاي اف بتساوي هاف البي سي. طب تقدر تجيب لي البي سي؟ ادي البي سي، هقول ايكوال. تمام كده يا رب تكفي. لو قلت ده x1 y1 ده x2 y2، خلاص كده. طيب يبقى انا هقول 17 minus 1، لا ثانية واحدة شوف عشان المكان صغير انا كده ايه مش هشوف. ركزوا معايا يا شباب. هقول اهو نيجاتيف 4 minus ال 8، لا احنا هنخليها ال 8 minus نيجاتيف 4. انا الاماكن الصغيرة دي بتتعبني انا. طيب بصوا معايا يا شباب، هي x2 minus x1، يبقى انا هقول له 8 minus نيجاتيف 4 باور 2 بلس y2 اللي هي 17 minus كام؟ ال1، وبعدين هعمل باور 2. تعالى بقى نطلع ناتج كام عشان كده خلاص انا وجعتني. اشتغلتها على الآلة بتاعت حضرتك هتطلع بكام؟ ب 20 لينز يونت. طيب يبقى therefore يبقى اذا الاي اف بتساوي ال 20 divided 2 half ال 20، يبقى هيطلع 10 لينز يونت. وبكده ده اول موديل خلصناه. محتاج انه يتذاكر كويس جدا كمان. طيب ادي تشوز نمبر 1، ادي x1 x2 سوري، ايه اللي انا بعمله ده؟ x1 y1 x2 y2. تمام كده يا شباب. تعالى معايا في قانون الديستانس بتاعك.
ادي باور 2 ادي الديفرنس باور 2 بلس ادي الديفرنس باور 2. تمام كده. هعمل x2 minus x1 y2 minus y1. يبقى انا هعمل كده 1 minus نيجاتيف 4. طبعا الشاطرين بقى هيقولوا نيجاتيف نيجاتيف يبقى بوزيتيف، يبقى 1 بلس 4 على طول كده خلاص. طيب بعد كده اعمل 13 minus 1 باور 2. تعال نشوف الناتج هيطلع كام على الآلة. هعمل سكوير روت، جيب الآلة بتاعتي واعمل سكوير روت، وادي براكت 1 minus براكت نيجاتيف 4 براكت باور 2. بعد كده بلس هعمل براكت 13 minus ال1 براكت باور 2. الناتج طلع كام يا شباب؟ طلع 13. تمام كده، يبقى اكتب 13 وهي هتطلع الإجابة B. طيب عايزة الديستانس ما بين البوينت دي ادي x1 وادي y1 وما بين الاوريجين بوينت اللي انا هسكب بقى خالص. قايلين لما يكون عندي بوينت من الاتنين، واحدة من الاتنين اوريجين بوينت، انا هشيلها من حساباتي خالص. فانا هعمل كده سكوير روت نيجاتيف 6 باور 2 بلس ال 8 باور 2، واجيب الآلة بتاعتي واشتغلها اهو. هعمل سكوير روت نيجاتيف 6 باور 2 بلس 8 باور 2. الناتج بتاعي يا شباب هيطلع كام؟ هيطلع 10 اللي هي الإجابة دي. ركز معايا يا شباب، أول سؤال مقالي نفس الكلام، نفس اللي احنا قلناه المرة اللي فاتت، يمكن بس الورقة دي فيها مكان شوية نجاوب فيه. بص يا ولاد، أول سؤال بيقول لي find the circumference، قانون السيركمفرنس 2 باي ار. طيب أنا عندي سيركل السنتر بتاعها ام ومعايا البوينت بتاعتها كام وكام، بس رو ذا بوينت A 3 ونيجاتيف 6. طيب حط الاي في أي مكان أهو، آدي الاي أهي. تمام كده. عشان اجيب السيركمفرنس انا محتاجه الار. طب وصل لي دي بدي كده بذمتك، مش دي الراديوس؟ دي الراديوس. معاكي البوينت بتاعت الاي 3 ونيجاتيف 6، معاكي البوينت بتاعت الام 15 و10. طلع لي الديستانس ما بين الام والاي، دي اللي هتبقى الراديوس، ساعتها تقدر تجيب السيركمفرنس بتاعك. طيب تعالى معايا كده نجيب الديستانس. ادي قانون الديستانس بتاعي x2 minus x1 باور 2 بلس y2 minus y1 باور 2. طيب انا هجيب الام او الام اي اللي هي بالنسبه لي تعتبر الراديوس، ادي اهو. طيب انا هعتبر ان دي x1 y1 ودي x2 y2. اوكي اوكي، يعني انا هقول له 3 minus 15 باور 2 بلس نيجاتيف 6 ماينس ال 10 باور 2. حلو الكلام، كلام جميل. نمسك الآلة بتاعتنا ونشتغل. بص معايا، تعالى بقى نشتغل الايه الرول بتاعتنا. ادي السكوير روت براكت، هعمل 3 ماينس ال 15 براكت باور 2 بلس براكت نيجاتيف 6. خلي بالك بعمل 2 براكت ها، بعد كده اعمل براكت ماينس ال 10 براكت باور 2 ايكوالز. طلع كام يا شباب؟ طلع 20 يونت لينس. يبقى الراديوس بتاعتي طلعت 20 لينس يونت. حلو الكلام، كلام جميل. طيب يبقى انا عايزه اجيب السيركمفرنس، فقانون السيركمفرنس بيساوي 2 باي ار. الراجل ما ادانيش الباي، فانا هسكبها من القانون خالص، فهقول 2 ملتبلاي ال 20 هتطلع كام؟ 40 باي لينس يونت.
تعالى معايا نفس الكلام، أنا عندي الM intersection، يعني أنا هاقول له since إن الM intersection point of median of triangle ABC، وأقول له since إن الBD is median، يبقى therefore الBD equal الhalf للAC. حلو الكلام؟ كلام جميل. طيب تعالى نجيب الBD بكام؟ أنا بقى هاقول له قانون الdistance أهو x2 minus x1، لازم أكتب القانون يا شباب، ده قانون عليه درجة، حرام أضيعها. y1 باور 2. طيب فأنا هاقول له الBD بتساوي آدي الروت بتاعتي. يلا يا شباب هنعتبر مثلا دي x1 y1 ودي x2 y2. يلا يا ولاد، فأنا هاقول 5 minus negative 1 باور 2 في اتفقنا مع بعض في براكت تاني بلس negative 7 minus ال1 براكت باور 2. تعالى معايا في الآلة ادي سكوير روت، هعمل براكت 5 ماينس بتاع براكت تاني نيجاتيف 1 قافل براكت باور 2 بلس بتاع براكت نيجاتيف 7 براكت ماينس 1 قافل براكت باور 2. اقول يساوي، طلع لي كام؟ طلع لي 10، فانا هكتب 10 لينس يونت. تمام كده، انا جبت البي دي ب 10، واحنا قلنا البي دي هاف الاي سي. تمام كده، يبقى هقول له الاي سي، يبقى therefore الاي سي بتساوي 10 multiply 2 بتساوي كام؟ 20 لينس يونت. تعالى بقى معايا في question 3، الحمد لله في مكان حلو ان احنا ايه نكتب فيه. ده كده نمبر 3. حلو الكلام. طيب بيقول لي in opposite figure. بص يا شباب، في الشكل دوت انا عايزاك تجيب لي الاي اف، نفس الكلام انا عايزاك تجيب لي اللاين ده. طيب ميد بوينت الاتنين دول ايه؟ باراليل، الاتنين دول مالهم؟ باراليل، والاي اف هتبقى هاف البي سي. تمام كده، يبقى هقول له سنس ان الاي اف، سوري انا عايزه اكتبهم دايما طول الوقت مع بعض. سنس ان الاي ميد بوينت اوف اي بي، ما اصل الاي في نص الاي بي، وسنس ان الاف ميد بوينت اوف اي سي، يبقى therefore الاي اف باراليل مع البي سي، والاي اف هاف البي سي. طيب فانا لو جبت البي سي هقدر اجيب الاي اف. طيب تعالى نجيب اللينس بتاع البي سي. طبعا قانون الديستانس المفروض اكتبه الاول، x2 minus x1 ما ازهقش بلس y2 minus y1 باور 2، يبقى هيساوي طيب انا هعتبر دي x1 ودي y1 ودي x2 ودي y2. يلا يا شباب، يبقى انا هقول له 8 minus negative 10 باور 2 بلس y2 negative 9 minus 15 باور 2. كلام جميل. الآلة بص يا سيدي، لازم تنقل اللي انت كاتبه مظبوط وبالظبط. ادي براكت 8 minus افتح براكت نيجاتيف 10 اقفل براكت، وبعدين اكتب البراكت الكبير باور 2 بلس اعمل براكت تاني للنيجاتيف 9
اقفل البراكت minus 15 اقفل البراكت باور 2. الناتج طلع لي كام يا شباب؟ الناتج طلع لي 30 لينس يونت. فده ب 30 اللي فوق ده نصه. تمام كده؟ يبقى هقول له therefore ال EF equal 30 divided 2 هيطلع 15 لينس يونت. تعالى معايا في موديل سي، آخر موديل عندنا نفس الكلام، عايزة اللينس اوف اي بي. طيب دي x1 y1 x2 y2. يلا نعمل قانون الديستانس مع بعض. يلا يا شباب x2 minus x1 يعني اقول 1 minus negative 11 واقفل البراكت باور 2 بلس y2 minus y1 يبقى 17 minus ال1 باور 2. جيبي الآلة بتاعتي بسرعة. هعمل كده سكوير روت براكت 1 minus براكت نيجاتيف 11 براكت باور 2 بلس براكت 17 minus 1 في براكت باور 2. الناتج طلع كام يا شباب؟ 20. الناتج طلع 20. تمام كده؟ نفس الكلام عندي بوينت مع الاوريجين بوينت انا هسكبها خالص، فهكتب القانون التاني. هكتب كده x باور 2 نيجاتيف 9 باور 2 بلس 12 باور 2 واجيب الآلة بتاعتي. اعمل سكوير روت براكت نيجاتيف 9 براكت باور 2 بلس براكت 12 براكت باور 2 بيساوي كام يا شباب؟ طلعت 15 اللي هي الإجابة C. نفس الكلام عايزة أحسب السيركمفرنس اللي هو 2 باي R. طيب ليه السيركل اللي السنتر بتاعتها بM، ادي سيركل السنتر بتاعتها بM and pass through the point A to negative 4. حط ال A في أي حتة أنت عايزها أهو، ادي ال A أهو. تمام كده؟ لو أنا وصلت من ال A لل M هطلع الراديوس اللي أنا محتاجاه في حل السيركمفرنس. تمام كده؟ تمام. تعالى معايا هقول دلوقتي ادي قانون الديستانس x2 minus x1 باور 2 بلس y2 minus y1 باور 2 equal ادي سكوير روت. طيب انا هعتبر x1 y1 x2 y2 لازم تحددهم قبل ما تشتغل عشان ما تتلخبطش في الارقام. طيب الاكس 2 يبقى هقول 2 minus 14 باور 2 ماين بلس نيجاتيف 4 ماينس 12 باور 2. شوف هتطلع لك بكام على الآلة. يلا يا شباب بسرعة سكوير روت براكت 2 ماينس 14 براكت باور 2 بلس براكت الكبير بتاعي بعد كده البراكت بتاع النيجاتيف 4 نيجاتيف 4 اقفل البراكت اعمل باور 2 خلاص كده ماينس 12 براكت باور 2 هيطلع الناتج 4 روت 10. شباب محتاجة ان انا اعملها تاني علشان الناتج مش مرتاحة ليه. تعالوا ركزوا مع بعض كده ممكن يكون ايه انا اتسرعت شوية. x2 minus x1 y2 minus y1 خلاص. فانا هعمل x2 هعمل 2 minus 14 خلاص بلس النيجاتيف 4 minus 12 باور 2 هنعملها على الآلة تاني وارجع لكم. ركز معايا يا شباب لما جينا عملناها على الآلة طلع الناتج في الآخر كام؟ ب 20. تمام كده يبقى أنا الناتج بتاعي ب 20 لينس يونت. أنا كده جبت مين؟ جبت الآر. طيب تعالى معايا بقى في السيركمفرنس 2 باي آر. تمام كده فهطلع الباي بره فهقول 2 تايمز 20 equal
40 باي لينث يونت. حلو الكلام، كلام جميل. تعالى معايا في الرسمة دي، اتفقنا مع بعض ان البي دي ميديان، هقول له since ان الام intersection point of median of triangle A B C، يبقى therefore البي دي is median. تمام كده، و therefore البي دي half الاي سي. تمام كده، تمام كده. طب انت تقدر تجيب لي البي دي؟ هو الراجل كل اللي طالبه عايز يعرف طول الاي سي كام، هو عايز يعرف طول ده الاي سي. تمام، انا هشوف البي دي بكام الاول، وبعد كده الاي سي دبل منه. تمام، فهقول له البي دي اللينس بتاعه، طبعا هقول دي اكس 1 واي 1 اكس 2 واي 2. يلا يا شباب، اكس 2 يبقى اقول 4 ماينس نيجاتيف 8 باور 2 بلس 6 ماينس ال 10 باور كام؟ باور 2. ركز معايا، هعمل كده روت واعمل براكت 4 ماينس براكت نيجاتيف 8 اقفل براكت باور 2 بلس براكت 6 ماينس 10 اقفل براكت باور 2. شوف الناتج بتاعي كام؟ هيطلع الناتج معايا 4 روت 10. 4 روت 10 ادي 4 روت 10 لينس يونت. طيب ده البي دي. طيب الاي سي بقى، الاي سي هقول 4 روت 10 ملتبلاي ال 2. طبعا ال 2 تايمز ال 4 بتساوي كام؟ 8، يبقى 8 روت 10 لينس يونت. تعالى معايا في اخر رسمه، يبقى كده خلصنا ال 3 مودلز. هو عايز الاي اف، انا عايزه طول ده قد ايه؟ ميد بوينت وميد بوينت، يبقى ده باراليل لده، ويبقى الاي اف هاف البي سي. حلو الكلام، يبقى انا هقول له سنس ان الاي ميد بوينت اوف اي بي، وسنس ان الاف ميد بوينت اوف اي سي، يبقى therefore الاي اف باراليل للبي سي، ويبقى الاي اف بتساوي هاف البي سي. طيب تقدر تجيب لي البي سي؟ تقدر تجيب لي ده؟ اقدر. فالبي سي الديستانس بتاعتها هعتبر ان دي اكس 1 واي 1 اكس 2 واي 2، يبقى انا هقول كده 4 ماينس نيجاتيف 2 باور 2 بلس 13 ماينس 5 باور 2. هجيب الآلة بتاعتي سكوير روت براكت 4 ماينس نيجاتيف 2 براكت باور 2 بلس براكت 13 ماينس 5 براكت باور 2. الناتج بتاعها هيطلع بكام يا شباب؟ هيطلع ب 10. طيب لينس يونت، فالاي اف ب 10، يبقى therefore البي سي هتطلع 10 تايمز 2 ايكوال كام يا شباب؟ 20 لينس يونت. وبكده نكون خلصنا حل 3 موديل ويك 11. اشوفكم على خير الويك الجاي ان شاء الله.